السلام عليكم خوتي، راني نخمم ومحتار، زعما هادي بلاد الاحرار. خويا بلاصتك راها عند الماجوار. مفتاح عبد الجبار المدعو انوش مافيا، ça y est c'est bon غادي ندير انا vidéo، c'est bon غادي نديرها ça y est c'est bon. راح عيطوا لك بلاد قال لك voilà نهار من انا ماشيش تا ça y est تما. انا غادي نجي في روحي نهضروا شي بلاد، والله غادي كاع شي بلاد. هيا عيط لي قال لي منا voilà، هيا جيت شت انا صاريت الشق يا شت انا صح قضيت شكون به منا voilà منا غادي يشكل الماريكان منا. انا ما ديتهاش والله، دايرة مهبول دايرة مهبول دايرة ما كانش كاع شغل قرلو l'essentiel. هيا bon وصل، بصح كي وصل على بالك الطريق هذه اللي دارها باش وصل تبان لي intelligent هو، c'est vrai هو شكله ما يعرف والو، خاطي ما يعرف والو في حياته، بصح تبان لي intelligent parce que علاه بيكم انتوما اللي هو بان هو وصل، parce que ما كاش اللي يعرفه، فهمني ولا لا؟ بورصة اللي طير في السماء هذيك، اللي طير في السماء هذيك الطير ما تعرفهاش. هيا bon وصل النهار منا انتوما واصل، هي ça y est تهنيتو donc من النهار غادي بالك يولي وزير اول، بالك يولي وزير اول ما تحصيش، parce que هذه بلاد تقرع فيها كلش. هيا bon وصلتو، انا قرا لكم انتوما parce que علاه هو لا هو ما انا ما نغاديش نهضر معاكم انتوما اللي شيعتوه، هو ماشي ما بمينيتكمش باش يبان، بصح لا كيما هكا يبان يزيد يبان. هيا درتو له منا des vidéos قاعد ترشقوا به منا les j'aime منا les partages les tags، l'essentiel درتو زعما بهدلتوه ما خليتو فيه والو، بصح لا راكم ديروا له lancement، راكم تبينوا فيه كيما هكا، راكم تشيعوا فيه الرحمة تاعكم. الله ينعل جد باباه الحل هذا المهبول. دروك انا دروك هذا دروك انا رجالها ندير فيديو، ها شو المشكلة؟ دروك انا ما نمشيش فيه ولا انا نقلعكم انتوما فهمتوا ولا لا؟ اذا وصل النهار هي دخل النهار bon منا رياح بديك الضحكة بديك الحية دي والله لا fuck fuck. هي منا بابيشات وغادي يشكل منا دخل ما كاع ما يوصلش النهار. نعلو الشيطان، وين راهي الثقافة؟ والله ما ثقافة كاع هذه، قسما بالله العظيم لا كشفه راها خنزت، رانا والو. دراهم راهم يطيحوا، راهم غير يزيدوا يطيحوا دراهم، والثقافة تانيك راها طيح، هيا ما بقى والو. مش عارف خاطر جاية حاجة جديدة تزيد تخرج ماليش. هي bon يغني، قالت له غني لي. هذه ما قلتهاش انا، هذه ما قلتهاش جزائر، انا déjà ناوي نديها جزائرية. اعطينا اغنية على الجزائرية مادام انه قلت الجزائرية بها ماهيش افضل. درو كل بابيشا blonde وزرقاء جزائرية ومغربيه وتونسيه ومصريه، انا نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا شما في يقول لك jamais تقدي تنسيني. ادامي كالبي ناس بيني سمارة بير حبي عندني مدام تاع عملتها كمامه شعل شاب تعشقني الحمامة، راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها تحلالي مدورين بيا الزلالي. OK انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK شكرا جزيلا لك، شرف كبير، شرف كبير والله. Grand plaisir. شكرا جزيلا لك لوجودك معنا اليوم، ترى ماشي هذه اول مرة، ماشي اخر مرة. بابيشات بصح يا يوصل، بصح من بلاصته يجي، بصح ماشي في النهار، ماشي هذا بنادم اللي يجي للنهار، فهمني؟ هذه قناة عالمية كاع le monde يشوف، le monde يشوف شكاين، فهمتوا ولا لا؟ والله لك شفتونا، نقسم لكم بالله لك شفتونا، normal والله لا normal، والله لا الكشفه هذه، والله لا الكشفه راني مربوط، راني هنا، راني هنا، رانيش قاد، والله راني قاد، فهمتوا ولا لا؟ مفتاح عبد الجبار المدعو هذا انوش مافيا، هذا الشكله اللي دارها هذا comique، شغل comédien تعرف دا يشكل، دار شكله صدقت له تشامبا، صدقت له، اي راه وصل النهار منا شابوه normal عادي. Normal كلي فاهم، تحسب جوني ديب راه داخل، راه داخل. يا ربي يا ربي، علاه انا بدك توصلوا هذا الفيديو كاع، خاصني l'Algérie complète تشوف انا هذا الفيديو، فهمت ولا لا؟ بزاف. اي الاخر قال لهم ثاني ماشي ثقافة كاع، ماشي ثقافة، ما عندنا والو. الاخر قال لهم بلا ما نقولوا اسمها راه باين، غادي نقول تعرفوا شكون. لابد تشاركوا وتقولوا رجالكم تنوضوهم الصباح على صباح ربي، قال ما كاش قهوة روح تفوتي. واللي ما يفوتيش اعطيوه بالعصا. ايوا قول الصباح لا نوضيه direct، لا قهوة لا والو، نوضيه صوتي ويروح يفوطي. الله ينعل جد باباك الحلوف، الله ينعل جد باباك الحلوف. بلاصتك انت normalement parking وما تجيش عليك parking. شوف انت وهذاك تلف لي اسمه، والله راح لي اسمه انا parce que انت ومفتاح عبد الجبار هذاك المدعو انوش مافيا، انت وانوش مافيا غير كيف كيف، قد هاك قد هاك، غير كيف كيف، niveau واحد niveau bas، ما كانش لا علاقة. رباني صاي ما عنديش غادي نقول السلام عليكم.